السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون اللي مهمه في لي زانتيغرال جينيراليزي. هاد البروبوزيسيون هادي الى عندنا f et g sont deux fonctions continues a b هنا b ouvert وعندنا l'intégrale ديال f والانتيغرال ديال g sont convergents الا كانوا بجوجهم convergents alors راه لا كومبينيزون لينيير ديالهم راه converge c'est-à-dire لا somme ديالهم في واحد لامدا مضروبه في f plus g donc راه converge donc هاد l'intégrale هذا راه converge. Bien. Donc la question ديالنا هنايا هي إلا عندنا les deux intégrales divergent يعني هذا f et g sont divergents. La question واش la combinaison linéaire ديالهم كتكون diverge. هذه هي la question ديالنا. Par exemple إلا هزينا lambda est égal à 1 يعني la somme ديالهم يعني l'intégrale من f de t plus g de t d de t واش غيكون diverge. هذه هي لا كيسيون هادي. الوغ نعاود دونك هاد البروبوزيسيون كتقول لك الا عندنا دو انتيغرال ديال اف جي سون كونفيرج الوغ لا سوم ديالهم راه كونفيرج. لا كيسيون الا عندنا لي دو انتيغرال سون ديفيرج واش لا سوم تاعهم تيبقى ديفيرج. لا ريبونس لا. غادي نشوفوا واحد كونتر اكزومبل باش نفهمو مزيان. الوغ هذا هو الكونتر اكزومبل هو عباره عن تمرين. Donc, montrer que les deux intégrales sont converges. Alors, غادي نشوفوا la somme ديالهم واش غادي يكون diverge. Donc diverge les deux intégrales sont diverges. Montrer بلي واش هذا غيبقى diverge ولا غيكون converge. Bien. Alors نشوفوا l'intégrale الاول من 2 plus l'infini 1 sur x plus 1 d de x. Alors, il a posé la fonction f de x. Alors, on a la fonction f de x continue r. On va le continue r moins 1. La binette continue de plus infini. On continue l'intervalle de plus infini. Continue sur 2 plus l'infini. Bien. Alors, on va voir l'intégrale là. Alors, min 2 plus l'infini est 1 sur x plus 1 d de x est égal à la limite lorsque y tend vers plus l'infini يعني غادي نعوضو هذا بواحد الفاريابل اللي هو y غنعوضو ب y و y كيمشي للانفيني نتاع 1 sur x plus 1 d de x. دونك هادي عندنا لا بريميتيف تاعها اللي هي لوغاريتم x plus 1 يعني كيساوي لنا لا ليميت lorsque y tend vers plus l'infini نتاع لين تاع x plus 1 من 2 ل y يساوي لنا شحال لا ليميت lorsque y tend vers plus l'infini غنعوضو يعني لين نتاع y plus 1 وغنعوضو ب 1 يعني موان لين تاع 3. Bien. Alors lorsque y tend vers plus l'infini يعني لين تاع plus l'infini راه هو plus l'infini موان لين 3 كيبقى لنا plus l'infini. Donc, l'intervalle l'intégrale هذا diverge. L'intégrale هذا divergent. Alors, نمشيو l'intégrale الثاني اللي هو 1 sur 1 moins x. Donc, نمشيو 2 plus l'infini نتاع 1 sur 1 moins x d de x. Donc, il a posé la fonction f de x. Alors, on a la fonction f de x continue sur 2 plus l'infini. هذه غير fraction راه هنا خاص يكون غير x différent de 1 وراه donc الدومين ديفينيسيون تاع الفونكسيون هذه هو r moins 1. Alors, on aura 2 plus infini, on aura inclus dans l'intervalle, donc on va continuer par l'intervalle. Alors, on va voir l'intégrale 2 plus l'infini, c'est 1 sur 1 moins x d de x, qui est égal à la limite, toujours la limite, lorsque y tend vers plus l'infini, c'est l'intégrale 2 y, c'est 1 moins x d de x. C'est égal à quoi? C'est égal à la limite, toujours la limite, lorsque y tend vers plus l'infini. Donc, on a primitive تاع هذه اللي هي
معروفة هي موان لين نتاع 1 موان إكس. وكي خاصكم تنتبهوا هنايا راه خاصكم يكون عندكم هنا لا فالور ابسولي، حيت القيم نتاع إكس كيمشيو من 2 بليس لانفيني. إلا عوضتي باغ اكزومبل هادو غيعطيني عدد سالب، وهنا خاص اللين خاص يكون الداخل تاعو موجب، يعني خاصني ندير هنا لا فالور ابسولي كي تيغال à quoi لا ليميت تاع لوغسكو y tend vers plus l'infini. هذاك موان يخرج هنايا، يعني اللين باش تكون هاد لابارتي هادي موجبه يعني خاصو واحد ناقص هنا، يعني غيولي عندنا x بليس 1 x موان 1 من 2 ل y، يعني غيساوي لنا لا ليميت لوغسكو y tend vers plus l'infini. نعوضو هنايا موان لين تاع y موان 1 بلس لين 2 موان 1 هي 1، يعني اللين تاع 1 كي تيغال هذا كي تيغال 0. وهنايا لوغسكو y tend vers plus l'infini عطينا بليس لانفيني مع هاد موان عطيني موان لانفيني، يعني موان لانفيني، يعني هاد لانتيغال هذا راه ديفيرج. دونك هاد لانتيغال ديفيرجون. الوغ دابا غادي نمشيو لا صوم ديالهم. مونطرينا بلي هاد لانتيغال هذا ديفيرج وهذا تا هو ديفيرج. دابا خاصنا نمونطريو بلي لا صوم تاعهم راها واش ديفيرج ولا كونفيرج. دابا غادي نشوفو علاش، واش كونفيرج ولا ديفيرج. الوغ عندنا لا صوم من 2 عندنا 2 بليس لانفيني، لانتيغال من 2 بليس لانفيني تاع 1 سور x بليس 1 plus 1 sur x moins 1 d de x. يعني هذا لانتيغرال لينيير، يعني يمكن نفرقوها، يولي لنا عندنا من 2 بليس لانفيني نتاع 1 sur x بليس 1 d de x plus من 2 بليس لانفيني تاع 1 sur x moins 1 d de x. وهاد لانتيغرال هذا راه حسبناه، شحال عطانا هاد لانتيغرال؟ عطانا لين تاع y بليس 1 موان لين 3، عطانا لين تاع y بليس 1 موان لين تاع 3. وهاد لانتيغرال شحال عطانا هو راه حسبناه هو موان لين تاع y موان 1. دونك نجمعو هادو، دونك عندنا لين تاع y بليس 1 sur y موان 1، يعني هذا مع هذا موان لين تاع 3. دونك الا درنا لا ليميت لوغسكو نهزو y، راه نسيت هنا لا ليميت، انتبهوا هنا خاصكم ديروا لا ليميت هنايا، لا ليميت لوغسكو y طون فيغ بليس لانفيني، وديروا هنايا y وديروا هنا y، يعني غيعطينا هنايا من y طون فيغ لانفيني اش غيعطينا؟ هذا فين غادي؟ هذا غيعطينا 1، يعني اللين تاع 1 قال 0، يبقى لنا موان لين تاع 3. دونك هاد لانتيغال هذا راه كونفيرج، عطانا واحد العدد ال ما عطاناش لانفيني، دونك هاد العدد راه عطانا هذا راه كونفيرج. الوغ غادي نستنتجو هنايا ملي الا عندنا دو زانتيغرال ديفيرج راه ماشي بالضروره يكون لا صوم تاعهم ديفيرج، راه يمكن يكون كونفيرج، ولكن الا كانوا بجوجهم كونفيرج راه لا صوم تاعهم تيبقى كونفيرج. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، اي ميرسي بور فوتر اتونسيون.